Les DZ عاود ولينا. هنا رانا عند الستاد 24 فيفري، رانا في طريق معسكر. على بالك كيف فت قبيلات، كنت بالطاكسي، كنت بالطاكسي كان واحد كان يبيع الحوت. انا على بالكم كي القط صاري لي فاهم الحسين نبغي نشمشم مياو مياو. الو قلت شوف، قلت ما نقدرش طاكسي باش نولي لسوناغاز، نتمشى معليش مش بعيدة بزاف، ها وهي de préférence انسان يتمشى. كي تتمشى مليح تاع فاهم نفسك كيفاش، surtout الصباح وفاهم. المهم كاع العام المشي مليح، c'est du sport كيما قال لك. انا شفت واحد في ال coin كان حاط داير طابله يبيع في ال coin تما، قلت والله غير نضرب عليها petit tour نشوف شرا عندها حوت، بالك ندوري شوية تاع حوت ولا. يوم الخميس fin de semaine تعال ماش كيما بكري. بكري كان خميس كنا نقرعوا بالفرح والسرور كيما قال لك. راك من تبدلت هذيك العفسة ال week-end، من رد ال week-end، السبت والحد، السبت والحد، الجمعة والسبت كي شغل الخميس ما بكري واه كان شهر خميس نوض الصباح تخدم، عشية تجي فرحان بلي غادي تريح، والسبت rebelote تخدم تدخل الخدمة. دروك لا، دروك الخميس راه كيما تقريبا كيما الايام تاع la semaine. طريق معسكر معروفة بالدجاج والشواء، les affaires تاع حوانيت هنايا. كيدي طريق معسكر دي دجاج، دجاج الطازج. راك تحوس معانا كي شغل انت راك في مدينة سيدي بلعباس وراك تمشى فاهم، راك في طريق معسكر ويد ماسكارا. كان حاط ليا في الكوهار عليا نقطعو اميرة كي قط. روح خويا روح، روح ابني عمي روح. السلام عليكم ولد عمي، كيفك خويا غاية؟ لاباس الحمد لله، صافا. شحال راها السردينه؟ خويا هذه هاي 60000 حبه واحدة كيما تشوف فيها، هذه 5 ما هذه هذه حبه واحدة. ودي على حسابك. الطوطه راهم يقارعوا. انا تشقلي هذه اللقطة هذه كي يقعد هذه كي يقعد يقارعوا عند واحد يبيع الحوت ولا ساكين. عاد كسلين راهم شبعانين، باينين بلي راهم شبعانين. هذيك راها ترضع. مسكينه واه نيشان نيشان. حي بارك الله فيك، الله يجازيك كما قال لك. هذاك بطاطا. oui خويا صحيت خير. واه عاودوا لينا عرب الديزاد، وندينا عليه شوية سردينه، ديت عليه كيلو تاع سردينه مليحة 60. ديرها لنا اختي ستيكها لنا بال تقليها، غادي نقولها قليها بالسلايطه خضراء بزاف عليا، حاجة خفيفة تاع الصيف راك فاهم. يا déjà صايف فطور قلعتها من راسي فاهم. كان تاع 50 وتاع 60، قلت عطيني تاع 60، عطيني المليحه. هو الدجاج اخويا على الصباح محمر، ما شاء الله. محمد. هنا معروفة طريق معسكر بالدجاج الطازج. قلت لك قلعنا على روحنا الفطور، درك بقى لي غير نشري شوية تاع فاكهة نهود عند خونا هذا. شت قبيلة شوف سكانيت كلش، كنت بال l'auto كيف تمنى بالطاكسي سكانيت هذاك عنده العنب، بصح تفكرت بلي مازال باقي لي نفوتوها بسياسة، نمشي بس شوية هكا نخدي توفيق معايا نولي للدار. شوف déjà نولي سوناغاز نشوف لها خوات شوية هذيك الكولا هذيك تاع سوناغاز باش نخلصوا الغاز ونطلعوا centre-ville مع توفيق. نديه نطلع عند خونا سليم، عجبني داك التمر تاع داك النهار والله العظيم. واحد التمرة راها عنده مش على باقية منها، غادي نقول له كي نجي ولا لا مازال منها، يقول لي واحد التمرة les desserts. Ça fait longtemps ما كاينش تمره كيما هكاك، والتمره قلت لك كي تكون شابه وتعرف باللي vraiment تمره، فاهم، كي تكون صفراء التمر ما تشيش كي يكون كحل. Alors ندير لي شوية تاع فاكهة. ها كباب ياهو ياهو، دجاج ياهو ياهو. هذا ثاني كيف يدير السردينه هنا، هذا هنا والحامض. Bon دروك غادي نخرجو direct في la مطا منا نطلعو حي الصباح، قلت على حي الصباح حمام الازهر. ومنا باش طلع الماميلون سيدي ياسين. روح خويا روح روح خويا، راني غير في خاطري مانيش مقلق انا، غير روح انت اللي راك مقلق خويا. زلابيه بوفاريك هادو يبيعوا غير زلابيه هنايا. ومنا معروفة طريق معسكر، كاين النص هذه الجهة تاع طريق معسكر معروفة بال électroménager وال électroménager ولا بالعربية الاتات الكهرومنزليه، راك فاهم. J'espère que صحاب اللي كانوا قاعدين في سوناغاز يريقلوهم تما باش ما نديش الخول. بنادم ثاني كيدي ساعة ولا زوج سوايع ثاني كيبرديها باش يخلص الغاز. حي الصباح، نبغي هاد الدخلة هادي هنا تاع حي الصباح هادي. وهاد la cité elle a gardé la propreté تاعها و son charme الى يومنا هذا. كي نجي لحي الصباح هنايا كيما نعقل من كنت صغير كنت نجي هنايا والله. من بعد تدخل منا تخرج من هنا في côté اللي من هنا. ايوي سيردينا منا نجم فيها ياهو. انا كيما هذيك الخطوطه اللي كنت قلت عليها كنت نشري عليه، لا عيطت لي اختها قال عليها قطعت لي la vidéo. ومن بعد قلت لها راهم يقالعوا مساكين كاش ما يغصغصوا، قال لي راهم شبعانين هادو واش مساكين والله. لا هادي اللي تفوت فيهم مساكين الحيوانات، surtout كي يكون هكاك الطقس يكون هكاك حار وكلش. قلت لكم ça coûte rien du tout. واحد يقطع الجريكه تاع ما هذيك تاع 5 لتر يقطعها ويدير فيها الماء، مساكين هكاك هما يشربوا الماء وكلشي. خلوا في الحيوانات. انا حبي حب قطوطه على روماركيتو les déserts، نموت على قطوطه. قطوطه خويا، نبغي الصوالح اللي يديروهم تاع بليس، بقاش يديروا غير les bêtises. و surtout كي نخلعوا، انا نبغي هذيك اللقطة تاع كي نخلعهم، يكون زعما par exemple قط فايت راه يتمشى يدير لها يخلع ينقز. خويا. Ronsard. Stop هنا. Ronsard. Métropole 2. Bien sûr كي نجي انا نتفكر خونا ياسين الله يرحمه ويوسع عليه. ان شاء الله يكون من اهل الجنة خونا ياسين. الله يرحمك ويوسع عليك خويا ياسين. ياسين عطى بزاف لمدينة سيدي بن عباس في الفن. ايوي. On est DZ هنا وصلنا عند سوناغاز. J'espère que قلعناكم الوحش تاع مدينة سيدي بن عباس. J'espère que ça va vous faire plaisir. هادو les vidéos من مدينة سيدي بن عباس tous les jours كيما مداري. دوك تانيك la même chose ندي توفيق نسيو في وسط المدينة ندير لكم فيديو ونقول لكم في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. راني غادي سونلغاز سونلغاز. يا درا غاشي خواو شوية برا ولا غو مازال كولا. راني بيا بحوتي غادي غير خسر لي حوتي. كون عرفت كيما كنت نجي معايا glacière. معليش شنو يديروا نسحفوا زاي. On est DZ انا مركبين la puce تاعهم نقارعو خويا وصاي. Voilà سونلغاز.